السلام يا رب. لمن؟ سحبت المحلات كامل حق شويله. هذه البطانيات، هذه البطانيات والفرش حق اصحاب المحلات، وهذا الماء الى داخل المحلات. هذه البطانيات والفرش في بعض الاصدقاء يقوم بأخذ منهن وهن ما شد، وهذا اطلاق النار يحذرون الناس من الابتعاد لانه هذه سيارة يسحبها السيل، هذه سيارة يسحبها السيل، نسأل الله السلامة. يا الله لطفك يا الله، هذه سيارة يسحبها السيل يا جماعة، دعواتكم. هذه السيول القادمة الآن من وادي الأجباب. نرجو من الجميع توخي الحذر.